اطلع ولك اطلع اطلع. شنو شنو هذا حب كتل، هذا حب كتل. ولك شلون البارحة من خلصت اللعبة تنزل منشور بالفيس وتقول الهدف offside؟ ما انا ما نزلت، انا بس سويت offside break، هو نزل نشنور. إيه، ليش تضربه براسه ليش؟ خالي بيده توثيه وانت كبير. ما له علاقة، المنشور هسه تمسحه. ما يلمسه، شنو حسبالك خالي خاف من التوثيه؟ والله ما يخاف. طقه طقه طقه. ادري ادلك انت فرحان، انت ينطونك رصيد من انقتل انا اشوف فرحان. بدون حكي زايد، المنشور هسه ينمسح. امسح مناشيرك بالاول، امسح مناشيرك، شوف ايش قد حكيت علي من خسرنا، ايش قد سبيت وغلطت. فريقكم فاشل ويستاهل، وانا فريقي بطل. بعدين تعال اقول لك، انتم شلون تشككون بصحة الهدف؟ اي طبعا، لان هدفكم ما هدف بطريقة حلال. شنو هو، جول لو ذبيحة؟ خالي خلنا نفيدهم، خلنا نفيدهم، انا حكمتي قديم. خالي انت عمرك بحياتك ما صفرت على كلب، يا طاق صافر وقال لك حكم. اوهو، حكمت بين اسبانيا وفرنسا، ايطاليا فازت 1-0، الصين اخذت الكاس. اقول لك سلفه هاي مو لعبه. اقول لك احلف هدفنا مو تسلل. يابا وحق هذا خالي مو تسلل. اي طبعا، لان لو نرجع للمباراة ونشاهد الدقيقة 350. وقف وقف، وانا 350 شنو الشوط 6 اشهر؟ خالي انا من قد ما احكم زين خلوني حاجوز بالحرب 91. اي ودقوا عليك من نار 96، بس عيب عليك هذا والله عيب. انا جيرانكم تجيب علي توثيه وتهد البيت على بود الطوبه ونسيت العلاقة اللي بيني وبينك. شوف، فريقي اكبر من اي علاقة، واللي يحكي على فريقي معناه حاكي علي. خلاص، وانا من حقي ادافع عن فريقي، واللي يتجاوز على فريقي خلي تعارك ويا خالي. خالي انت ليش محسسني انا الحاجة بربع؟ اشوف بكل شيء مدخلني. خالي غير هو من الكبير الصغير، انت الكبير الكتل بالاول وانا وراك. شوف، انت كل اخلاق رياضية ما عندك، ولو عندك اخلاق كانت تباركت لي من فزنا. وانا خالي طلع من السجن ما تباركت له، اتبارك لك انت؟ انا شو وقت سجنت؟ ايش مدريني انا، انت وجهك مال مسجون ضيع بالتحكيم ليش؟ هسه لا تدوخونا، شوفوا لك اليوم تنزلون منشور اعتذار لان فريقي اخلاق والتزام وزي موحد. اعدادية هذا مو فريق. المهم انا ما امسح منشوري حتى لو كان الثمن خالي. يعني شنو اللي كان الثمن خالك؟ وجهك مال مرحوم عايش ليش؟ يا شباب انا عندي حكاية، ترى الفريقين اللي انتم تشجعوهم من دول اوروبية، من تنتهي اللعبة اشوفهم يتبادلون الدريسات، واحد يسلم على الثاني، وانتم هنا عالقة حرب بيناتكم. يا جماعة ما يصير هالشكل، خلونا مصافين دوم التراضى، متعه ولعب واخلاق، هاي الرياضة. قاعد تسلل.